سلام البنات، غنتلاقاو في فيديو جديد هذا النهار. اول حاجه بغيت نبارك لكم العواش ونقول لكم رمضان مبارك مسعود، الله يدخلوا عليكم بالصحه والسلامه وبزياده الرزق ان شاء الله، وباش ما تمناو لي شي كامل اللي في خاطركم يا ربي يكتبوا لكم. انا حيت انا فين كنحبس في الصواب. المهم دونك بحال اللي موالفين كل عام كنبارطاجي معكم النهار الاول ديال رمضان. فوالا حنا اليوم 3 وحنا صايمين. بالنسبه للناس اللي في المغرب راه حنا صايمين قبل منكم، بالنسبه للناس اللي ساكنين في لوروب ولا في لي زوتر بيي جو بونس غادي تكونوا بحالي غادي تكونوا صايمين اليوم. دونك هذه الخمسة ديال العشيه. يلا لقيتوني دابا شويه غادي ندخل الكوزينه. انا مشكل اليوم ما كنبغيش ندخل الكوزينه النهار زعما نهار كامل، كنخلي حتى التالي، لانه واحد الحاجه اللي تعلمتها من بعد سنوات فوق ما دخلتي الكوزينه غتدخل شي وقيته الفطور، اللهم كنخليها حتى لاخر اللحظه. هذا النهار الاول ديال رمضان عندنا واحد البنيته حتى هي صايمه. اينا صايمه وي سافا سا سباس بيان. ورينا الزاز اللي لابسه، وقف نشوفو. هانتوما الا الزاز الناس واجدين النهار الاول ديال رمضان تاع سروال قندريسه. راهي بنتي دابا راها فاتيغي بلو بتي تيشيرت بلو كيمونو تا هو جو بونس لي جا بون سي ايبر جولي. اي كيكا تا هي كيكا وكلت رمضان ياك تينا كتاكل. الوغ هاد العام رمضان بغينا نديروه شويه مبدل عندنا في الدار، وبغينا نكرييو اجواء ديال رمضان ا نوتر فاسون. اي دابا غادي نوريكم واحد دي بتي بريكولاج ولا دي اي واي اللي درتهم انا والبنات ايبر فاسيل. نقول لكم نتوما ديروهم في ديوركم. المهم خليكم معايا. الوغ اول حاجه اللي درنا هما هاد لي بوندرول هادو اللي مكتوبه فيهم رمضان كريم. دونك هادو يسون ايبر فاسيل افير، ماشي صعابه البنات. دونك خديت هاد وريقات لاطاي ديالهم A5. انا عندي هنايا افي فيلور، ممكن لكم ديروا نيمبورط لوكيل. انا شريتهم هادو من اكسيون. بي ابري جينا قطعنا لو بتي موتيف هنايا. اي هذاك اون امبريمي الالفابي في انترنت، كتقلب رمضان ولا الالفابي اكري اون دوري ولا شي حاجه. اي المهم جينا درناهم مع ماشي قنبه مي هذيك الصوف، اون بلوط ديال الصوف، خدينا وحده ديال الصوف دوزناهم فيهم فريمون جاو ايبر جولي. لو دوزيام بريكولاج اللي درنا مع البنات هو هذا، درنا بحال دي بتيت لونتيرن تاع رمضان بور افوار ديك لا بتيت امبيونس شالوروز اي سورتو ديك لو تروك هيستوريك. بون حنايا في المغرب ما عندناش، مي في الدول ديال الخليج عندهم الفانوس ولا فانوس رمضان. دونك حنا درنا الفانوس ديالنا سبيسيال، وهذا اوسي افيك بوريقات اللي قبطنا. المهم درنا لهم هاد لا فورم هادي قطعناهم اي تو. اي هنايا دايره ديك الشميعات اللي تيكونوا ارتيفيسيال. بيان سور ما خاصكمش ديروا الشمع نورمال، لان الا درتيو الشمع مع الورق الله يسر الله يحفظ الدنيا غتحرق. اي لو بريكولاج الثالث واللي عجبني انا هذا بزاف هما هاد لي بيتيت زونفلوب اللي كل نهار البنات غادي يجيو غادي يحلوهم. اي ايزورون اون تاش افير ولا شي حاجه يتعلموها ولا شي حاجه يديروها. و سي سورتو حوايج متعلقين بالدين، لانه راكم عارفين الوقيته نتاع رمضان هو الشهر اللي نزل فيه القران. اي دونك هو الشهر اللي كنتقربوا فيه بوكو بلوس من الدين ديالنا. الوغ هادي شحال هادي الساعه؟ هادي 6:30. يلا دخل دابا الكوزينه. دونك عندي ساعتين باش نوجد الفطور ونوجد داكشي اللي باغيين نوجدو. المهم محاربه لاني غادي نحاولوا. اول حاجه اللي غادي نبدا بها هي انني غادي نصوب البطبوط. بالنسبه للبطبوط غادي خصني غنعطيكم بون انا كندير بيان سور بحال دايما في الترموميس، مي نتوما كتعجنوا بيديكم. كيخصنا 300 غرام ديال الفينو، 200 غرام ديال دقيق البيض، معلقه صغيره ديال الملحه. دونك الخميره معجونه، الا كانت عندكم معجونه كديري 25 غرام، الا كانت ناشفه كديري يلاه نص تاع القياس تقريبا ديك 12 غرام ونص. وغادي خص 350 ml ديال الماء. الوغ اون فوا كتعجن كنجي كندير هنايا لو بلان دو طرافاي ديالي، كندير فيه الفورس، كندلك بالدله، كنقطع اون بورت بيس وكنحطهم يرتاحوا تقريبا واحد 10 دقائق بحال هكاك عاد على ما كنديرهم يطيبوا. المهم دابا التوجاد. ملي كيبقاش الوقت كنديرو المود توربو. دونك هما هادو العجينه بحال اللي شتيوها تعجنات. غادي نخليها ترتاح غير شويه هنايا اون اتوندون كو غادي ندور الحريره. الا انا شوفوا انا
يمكن الايامات العاديه ما كنخدمش تيرموميكس جوج نوبات في النهار، يعني في رمضان كيخدم ما كيحبش. دونك هنايا ان دوزيام بول باش غادي نجيو غندورو فيه الحريره. دونك لا بارتيكولاريتي تاع الحريره في التيرموميكس هي انك كتبدا بالتدويره هي الاولى، كتزولها وكدير الحريره طيب عاد كتزيد التدويره باغ ابري. المهم انا نوريكم التدويره ديالنا وجدات. كنجي وكنديرها في هاد لو بول هذا. ابري ندوزو لا دوزيام بريباراسيون. شوفوا الصيام راه مدوخني. سورتو انها ما بقاش بزاف. دونك فريمون هاد لا فيديو غادي تكون كيف ما كنكونوا دائما النهار الاول ديال رمضان ديك كتكون واخد وكتقول حتى الثاني وديك الشيء كامل، حتى اللي كتصدق ما داخلش في الوقت اللي اول دخل. اي اون بليس دو سا عندك بزاف ما يدار. بغيت دونك بغيت نقول لكم بان التدويره ديال الحريره كندير فيها 50 غرام ديال الطحين، كندير شويه ديال القزبر ومعدنوس و300 ام ال ديال الماء اللي كنطحنهم كلشي فيتاس 9 ا 10. ودابا بحال قلت لكم لو ميلونج الثاني اللي غيكون فيه مطيشه والبصله اللي كيتطحنوا مزيان. الوغ لا دوزيام بريباراسيون كندير فيها انا جوج ديال المطيشات بقشورهم، بصيله، وكندير هنايا لي طوماط كونكاسي. كندير نص علبه تاع لي طوماط كونكاسي باش كومسا كيعطيو لا كولور حمراء كي مطيشه. اي ما كنخدمش مطيشه الحك. فوالا دونك هادشي كنديرو كيتطحن لمده شحال؟ دونك 20 سكوند، دونك 20 ثانيه فيتاس 9 ا 10. هانتوما بحال شفتو مكيبقاش حس القشره د المطيشه ولا ديال البصله ولا د والو. كنجي هنايا وكنزيد الكرافس افيك قزبر ومعدنوس. بون انا ما عنديش بجوج، لقيت البارح غير بيرسيل شريتو. بون هادشي مكناش نديرو بيد وحده ياك ليلى، سينو نسقو دايرين مساله. حطيتكم هنا باش انا يمكن لي نزيد هادشي ديالي. وهذا كطحنو تشوربو، حتى هو تشوربو داكشي كيتفتت كيمشي. دابا قولوا لي اون كومونتير اللي دوزو رمضان دابا نهار اللي غتحط لا فيديو. حنا انا غيكون عندي ندير نسخ الجلابه. فين هو الديغريساج اللي غنديو له الجلابه؟ فين هو؟ شتيو الطبعه اللي انتي داخله الكوزينه حوايجك. قلت لكم قولوا لي كي كيدوز عندكم النهار الاول ديال رمضان كي كتكونوا مفاهمين تالفين، ولا نتوما من الحادقات اللي كيدخلوا الصباح الكوزينه يوجدوا فطورهم وديك الشيء. بحال اللي قلت لكم غادي نديرو توربو 2 سكوند. في الحريره كندير فيها الحمص، كندير فيها العدس. الوغ بور فو دير هانتوما الحمص والعدس كنخبطهم بهذا القياس هذا. دونك هذا كنديروا نص ديالو عدس اي بون سوات لي 3 سوات كامل بالحمص. وخلاص كندير مليحه والابزار وسكينجبير والزعفران. اي انا كنزيد السمن باسكو جادور. واحد الحاجه مهمه سي كل مدينه في المغرب عندهم الحريره ديالهم. دونك الحريره ديالي غادي تكون ماشي بحال واحد اخرين وواحد اخرين ماشي بحالي. دونك الاذواق والاراء تختلف. باش ما نديروش الدبا على الحريره هذا النهار. اي ابري كنزيد الماء وكندير عليها 30 دقيقه فاغوما سونس انفيرس. الماء خصني نزيد يطرو. ودابا غادي نجيو نصوبو البطبوط. وي غنطلقوه. انا نوريكم العجينه كيفاش كتكون.
غادي نحلو لونفلوب نيميرو 1 غنشوفوا شنو عندكم هذا النهار. Tiens. Demain c'est bon. Alors, je vais appeler 10 personnes pour leur souhaiter un bon ramadan. Ouais. 10 10 C'est pas difficile, hein? Si tu sais compter, c'est pas difficile. 1, 2, Qui 3. tu dois appeler à la compte? Alors, Mamie, Ebi, Tati M, Tati Lina, allez. Tati M, Passidi, Tati M, oui. Elle a dit. Non. Mema, Bassidi. Tati Ruta et Tonton Richem. Il te reste 8. Il m'en reste Tu as 8, il te reste 2. شكون اللي منا نعيطو عاوتاني؟ نعيطو لا غوند ميما ايه بيبي خالد. اوكي يلا خد تليفوني. يلا شنو هو؟ رمضان مبارك مسعود. Je vais dire. ويلي لك الكحل هذا. لا انت لا تهز انتيا. Donc, je dis. Alors on va appeler Abby. Je vais dire Ramadan Moubarak, Ramadan Moubarak Moussaoud. Assieds-toi ici. Bon Ramadan, assieds-toi là sur le côté. Bon, ما خاصهم يجاوبونا باسكو ما كيجاوبنا حد. Ça va? Ça va, Abby? Oui. Oui, bien. Et elle a Ramadan. يلا parle avec Abby pour le bon Ramadan. Quoi? Merci. Voilà, Manette. Pour le bon Ramadan Abby. Bon Ramadan, Abby. Oui, c'est le jour de Ramadan aujourd'hui. Oui, désolé. Tu as jeûné. Non, t'as pas mangé de bonbons. J'ai pas mangé de bonbons, c'est ça mon jeûne. Ah ok. Sans jeûne c'est pas manger de bonbons hein. Pas de sucrerie. الحليله ديالنا هي دي وجدات باقي ما دورتهاش دابا غنخلي جو بونس تبقى ديك نص ساعه نص ساعه المغرب دابا مازال ساعه سينو شريت هذا لو سيرفيس هذا شريته نهار الجمعه شريت واحد الشريط ديال الزربه فو فوايي دونك هذا شريته بيان سور الطويله ديال رمضان ويمشي هذاك كامل ديال الفطور وهذا سيرفيس كنت كنشوفو بزاف تيك توك عجبني في هذا لو تروك لو فيت انه جايه لاسيت هكا بلات وفيها هاد اللعيبه هادي طالعه بغيف مهم ما فيهاش جبانه يس وما فيهاش اون فيت فيها هاد الزليف مي الزليف ماشي غارقين دونك بحال دابا زلافه الحيره خاصك تاخذ جوج وثلاثه ديال الزليفات يلا غادي تكمل لا دوز ديالك بون دابا لقيتيني غادي نغسلهم باش غادي نبداو نعمروهم ايناس شهات شنو تشهيتي شنو تشهيتي Sushi. سوشي دابا راه جالسه باش غادي دوز لا كوموند وانا راني جالسه كنطيب البطبوط بون كاينين اللي طلعوا كاينين اللي ما طلعوش مي اون جينيرال صافا Sushi, c'est comment? SU gingembre prends un pour papa Et l'autre, wasabi. wasabi prends-en un aussi pour papa Ok, alors c'est bon. 2 sauces. Attends, 2 sauces offertes. tu as pris combien de sauces sucrées 2 parfait Et il a chaque fois 2 en fait. ah alors tu sais quoi tu prends 2 sucrées et une salée Voilà. Donc je mets commandé. Oui, commandé. Bon, Kika, tu as quoi? Un pain, il est sous forme de cœur. Je l'ai dit. Ah, mais c'est comme ça ton avec ça. On prend de la pâte de pain et après on met. Oh la chance, elle peut déjà commencer. Ouais,
Tina, tu as la chance, tu as commandé ce que tu voudras manger. Ouais. Ça fait Ça, la c'est même encore chose. mieux. C'est bon maintenant? Carte Visa. C'est quoi? بون هادي 9 دولار بودنات هادي قسماين مي باقي ما جلست دونك Comment on a un truc à manger? اللي خدا لي من الطبله ديالي مشى عطاه للجيران مشى دوق الجيران كي بخي بريوه كي بخي بريوه صا Ah, faut demander à la petite coquine. Moi, لا كوكين بان جو مونطر هاد الطبله ديالنا ديال الفطور دازت لا بتيت سوري فازي خذ حبيبه ملك فرسات الطبله حيت قبيله جلسات فوالو دونك هما دوب بطاطس معمرين بحال اللي كنديرهم دائما بفرomage وشاركوتري والزيتون والكورنيشون بريوات ديال الدجاج ديال اللوز حلوه شباكيه مالك قاصتها هادو بريوات ديال الروز تميرات معمرين الا كنتو باقي ما تشوفوا لا فيديو غنخليها لكم هنايا اي هادي ايناس فطرات صباح حبيبه سايتي تا جورني surtout avec les sushis. سورتو افيك لي سوشي هاك الخطا اللي عندك لا جو سي كو ناخذ الحريره هي الاولى طب Top. حريره بحال اللي شتيو كانت هذه هي الطبيله ديالي اللي تري سامبل ندير فيها غير الحوايج اللي كناكلو ما كنعمرش بزاف على حسب قياسنا. نتمنى ان هاد لا فيديو هذه تكون عجباتكم نتلاقاو فيديو جديد ان شاء الله نهار الجمعه. بالنسبه للتوقيت غتكون اما مع 2 ولا مع 3 ديال المغرب. جو في دو غرو بيزو بسلامه.